السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ النهارده هعرفكم على طريقة استخدام الرول ديت. تمام، في منها البلاستيك وفي منها الخشب اللي هتظهر دلوقتي دي، وكمان كربون القماش اللي ده بنستخدمه لطريقة طباعة الباترون على القماش او اي رسم على القماش. في منه الوان، ده مستورد. تمام، ده ظهره وده وشه. في ده بحجم ورق الاي 4. في منه مستورد وفي منه مصري وفي منه جميع الالوان زي ما انتم شايفين كده، عشان يناسب اي قماش يكون الفاتح بياخد الغامق الكربون الغامق، والقماش الغامق بياخد الكربون الفاتح. تمام، دي عملت كده ماكت صغير لرسم الباترون. ماشي، عشان اطبع الباترون على القماش بطريقة بسيطة. اول حاجة هنعملها، هناخد الباترون هنحطه على القماش وهنرسم بالمارك بتاعنا زي ما انتوا شايفين كده بطريقة بسيطة جدا. ماشي، هنرسم بالمارك على القماش. طبعا ده ظهر القماش، احنا بنرسم المارك وناخد العلامات على ظهر القماش. طبعا انا حاطه القماش على 2 مقفول خلاص، علشان اقدر دلوقتي اطبع الرسمه على القماش. دلوقتي انا طبعت الباترون من الامام، انما من الخلف مفيش. طب اعمل ايه؟ ففي الحاله دي هستخدم الكربون. زي ما انتوا شايفين كده انا جبت ورقه الكربون. تمام، في منه الوان، اخترت اللون الاصفر عشان يبان على القماشه. هجيب كرتونه وهحط عليها الكربون عشان يبقى قوي معايا، لاني طبعا الرولت دي فيها سنون، فالسنون دي لما بتنزل على الكربون بتقطعه. خلاص، فانا علشان برضو استخدمها وتبقى قويه معايا جبت الكربون، جبت سوري الكرتون. ممكن احط ناحيه لون وناحيه لون عشان اقدر استخدمها في اي وقت على طول. خلاص، طبعا كربون المصري اكبر من كده، بيبقى الفرخ كبير. تمام، انما الكربون المستورد بيبقى فيه هو زي ما انتم شايفين كده ورق اي 4 وفي منه جميع الالوان في باكت واحد. خلاص، هجيب الباترون هحطه على القماش بالطريقه دي وادبسه كده. ماشي، وهستخدم دلوقتي الرولت. ماشي، همشي على الخطوط الباترون من بره من الخارج وهضغط عليه جامد. ماشي، علشان يطبع لي تحت على القماش من الناحية التانية. هرسم الرسمة الخارجية بتاعة الباترون علشان تطبع الناحية التانية. تمام، بالطريقة دي كده. خلاص، وبعدين هاجي عندي البنسة اللي في النص دي، هعمل علامات الوسط والصدر الاول. خلاص، من ناحيتين علشان تطبع لي الرسمة عليه. البنسة اللي في النص دي طبعا عايزة اطبعها على الناحية التانية، فلازم اعملها بالكربون علشان تيجي لي البنسة في المكان مظبوط بالظبط. فهمشي بالرولت كده زي ما انتوا شايفين، هضغط قوي علشان تتبع الرسمة تحت. خلاص، في نفس الوقت برضو هي الرسمة اتطبعت على القماش بالرولت في الوش الامامي اللي قدامي ده دلوقتي. خلاص، بصوا دلوقتي اهي شايفينها، هتلاقي فيه خطوط رفيعة كده باللون الكربون اهي. هي مش باينة قوي بس يعني هي ظاهرة اهي دلوقتي. خلاص، تمام. هفرد انا بقى القماش دلوقتي. خلاص، اهو هلاقي هنا مكان البنسة هنا. البنسة دي اهي اتطبعت على القماش بضغطة الرولت بتاعتي، فانا همشي بيها بالمارك كده زي ما انتوا شايفين عشان ابينها، عشان لما اجي اقفلها تبقى باينة قدامي. خلاص، زي ما انتوا شايفين اهو الرسمة اتطبعت على القماش بالكربون وتحددت كل الخطوط بتاعتها اهي. خلاص، انا في الحالة دي ممكن اجيب القلم الماركر علشان ابين الرسمة بتاعتي حلو. خلاص، علشان تبقى باينة وواضحة، وامشي عليها تاني على الخطوط اللي انا عملتها بالكربون عشان تبقى الرسمة كلها مظبوطة معايا. دي الكربون ده حلو جدا، كمان بينفع في حاجات كتير. ان انا ممكن اخد زي ما انتوا شايفين كده البنس عشان تطلع مظبوطة، الخطوط الرقبة والباط والمنتصف، الحاجات دي كلها مهمة جدا في الباترون وكده يعني. تمام، في كمان ممكن اقدر ارسم على اطبع الرسمة دي على القماش. خلاص، عايزة اطرزها، عايزة اشتغل عليها شغل تاني، بجيب دلوقتي وش الكربون في وش قماش وبحط الرسمة عليه.
تمام. وبمشي عليه بالقلم الرصاص كده زي ما انتوا شايفين، همشي عليه بالقلم رصاص، ممكن امشي عليه بالرولت برضو مفيش مشكله، بس هنا بيبقى فيه خطوط صغنطوطه كده مش هينفع امشي عليها بالرولت، علشان لازم احددها بالقلم. خلاص، علشان ممكن يبقى في عندي رسمه تانية ورود ولا اي حاجه. انا خلصتها دلوقتي اهي، بصوا اتطبعت معايا هي الرسمه على القماش. خلاص زي ما انتوا شايفين اهي. ممكن بعد كده ابدا اطرزها، اشتغل عليها بالشغل اللي انا عايزاه. طبعا الكربون ده مفيد جدا، وكمان ما بيسيبش اثر على القماش خالص. يا رب الفكرة تكون عجبتكم ومفيدة ليكم بالنسبة لكم. اشوف وشكم على خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما تنسوش دعمكم لينا بلايك وشير والاشتراك في القناة. السلام عليكم.